ب 10. امسك يابا الجنيه بتاعك اهو. يا باشا الطبق ب 10. يا عم الجنيه بتاعك اهو يا عم. امسك الجنيه بتاعك يا اهو. باشا انا قلت لك الطبق ب 10 استنى. وزي ما بقول. الجنيه بتاعك اهو. بقول لك الطبق ب 10 يابا، وبص هتاخد مش هتاخد براحتك. بقول لك ايه؟ يا ابو عمو ما تقوليش بلا اقول لك ايه بلا بقول لك هتاخد الجنيه ولا يا رزعلك؟ عم ترزع مين بس بلا ترزع. امسك الجنيه على كتفك اهو. يا عم امسك بس بالله عليك الجنيه بس. روح هو اخده يعني؟ خلاص ماشي. ماشي خده لو انت قادر يعني تاكل حرام خده. طب خد تعالى. يا عم بص بقول لك الطبق ب 10. خد الجنيه اهو. مش هديها لك في وشك والله. ب 10 جنيه الطبق. يا عم خد الجنيه اهو. الجنيه اللي ينفس النعمه، اللي يرفس النعمه ترفسه. الطبق ب 10 يرفس النعمه ترفسه. الطبق ب 10 جنيه. ب 10 جنيه بقول لك الطبق. بقول لك الطبق ب 10 جنيه ماشي اهي. كلتها؟ 10 جنيه الطبق. بس انا عايز اقول لك على حاجه. قول لي على حاجه. طبعا هناك اهي. بقول لك يا نور تعالى كده. راجل محترم يا اسلام الله يبارك لك. بجد، والمصحف انا اسف لو كنت عصبت.